السلام عليكم. النهارده جيت لكم بفيديو سهل وسريع. ازيكم في الاول؟ عاملين ايه؟ معايا قطعه لحمه كده مسلوقه، محدش عايز ياكلها طبعا، متبله وبهارات وطعمها تحفه. بس الواحد ملوش نفسه ياكلها مسلوقه. حطيت كده، قمت مقطعاها طرنشات صغيره، حطيت معلقه زبده بلدي، سمنه بلدي، وقطعت بصلايه صغيره مكعبات صغيره، قمت حطاها عليها واشوحها. هنزل بقى على البصلايه دي بعد ما تاخد تقليبه كده صغيره، حبه ملح وحبه فلفل اسود. ده كل اللي هحطه، لان انا متبله اللحمه بتاعتي بكل حاجه وهي بتتسلق. هديها برضو تشويحه كمان لحد ما تدبل، بس اللون بتاعها يبقى دبلان كده. وهقوم نازله بشرايح اللحمه بتاعتي او مكعبات اللحمه بتاعتي. لو عندك نص لحمه مسلوقه اعملي الطريقه دي، عيالك هياكلوا صوابعهم وراها. قمت بقى مقطعه، اديت اللحمه تقليبه كده مع البصل، قمت مقطعه طماطميه صغيره، طماطميه كبيره او اتنين وسط، وقلبتهم. بعد كده حطيت الجرانش بتاعي، كان عندي شبت، اي خضره عندك بتحبوها حطوها على الوش، وبألف هنا وشفا.